شكون هو؟ ماشي انا عباس بتاع مارسيل ضربوا بكف ça y est. ايه عباس، انا مسلم عليك خويا عباس، صحة عيدك، صحة رمضانك. عباس قدام الخبطه، دوك نبحثوا له ان شاء الله. عندي بزاف ما شفتكش. او ينطريني كيما رومبو. صحة رمضانك. صحة رمضانك. دوك يدورها. عباس نتاعنا. من البحث ما تحكي دير خلاص رمضان. من رمضان يكلها بالخبطه. من رمضان اسمع الخبطه وستراسبور. هادو الزوج. هادو الزوج ما طلقهمش. انا موراك ما تخافش. فهمت، ما تقولوش بلي انا اللي قلت لك. ما تقولش. بلي انا اللي نبوزي عطيهم normal عادي. ما دير ما شربني شربني والو، ضرب مع زمزم وتلها بها. شرب الحلبة والشيح. الحلبة والشيح. وانا نزيد نبعث لك الحليب تاع الناقة. طيب بالك هذاك اسمه ستراسبورغ هذاك مسكين. يشرب البول تاع الناقة هذا. لا لا، هذاك عنده شوف ال problème تاعو هذا كيف. هذا كي زاد. La sage-femme ما حكماتوش. هذا كي زاد. حصل. ماشي محصل، زلق لها. كانت في يدها la vaseline. وعطاتو طاح على راسو. طاح على راسو عنده شقيقة من هذاك النهار. كافي. لا ماشي غير كافي. هذه راه vidéo spéciale عمي موح. عمي موح زكوم. ايه عبد القادر سكوم. عمي محمد. عمي محمد سكوم. تلفنا يا عبد القادر. تلف بين عبد القادر قسوم ومحمد سكوم. قسوم اللي غني عبد القادر قسوم اللي غني شعبي. شعبي تهضر قولوا شيلة العياني اللي غرامها. عمي موح. قولوا شيلة العياني اللي غرامها نطاني. الولف كيف ساهل والفراق ما قدرنا عنه. هذه تاعو. عمي موح، هذه vidéo spéciale ليك. Tu es un docteur على بالنا بها، tu es un vétérinaire. واش مازال تخاف على هذاك؟ سهل على المية. نقعد. عمي موح، تجي انا عارف بلي vétérinaire، tu es un docteur وعندك 25 سنة غربة، نعرفوك بلي وليد فاميليا ونعرفوك بلي مشاريع ما عندكش غير اصدم يا صدام حتى كي راحو معلق هكذا كي صرا قدام. انا نسلم عليك بصح كاين شي donkey، كاين شي حاشاك حمير لازم لهم الدواء، والدواء هذاك ما لقاوه غير عندك عمي موح. هذا بنات بعثنا la recette تاع الدواء هذاك récépissé كيما يقولوا، وندرسوا القضية نتاعهم parce que sont pas normal خو. هذا صرات لهم اكثر من la vache folle، والله غا صرات la vache folle. كل خويا عمي موح un conseil، je donne conseil عمي موح، كي تهبط للبلاد تهبط معاك طوموبيل، تهبطش معاك طوموبيل، هبط مع caniche، فهمني؟ caniche حطو من الانجليز وقطع به عاود بروطون، بالعاود بروطون. لا شنو بالعاود بروطون؟ تقعد بالعاود بروطون. caniche بالعاود تاعو. caniche استناني جاي، خليني نولدوه ضربني به. caniche حطو من هنايا دوفر، من دوفر روح لستراسبورغ. كاين شي حمير تصيب الحمار في اسمو ال caniche. وحطوا للبلاد normal. Surtout ال caniche هذا، بالك ال caniche هذا في الكربوت بالك اخي الماشي تاع الخردة وكذا. هبط لتما تلقاهم باطل يا ربي واحد 50 بوندا، زيد حمار واحد 10 بوندات شري من ستراسبورغ، يكون ماشي تيارتي، يكون غيليزاني، ورزق الاخر دير له البردعه وحبطوا البلاد normal. كي لحق البلاد تاع باقي l'assurance ni والو، assuré بالك سمانه ولا زوج سمانات خليه في البلاد وعاود طلع normal، مازال حتى مشكل مع الدوار ولا راه يخلوك تجوز normal. هذا ميموار، هذه الخطة اللي نقولها لك، نعطيك conseil، مرة اخرى ما تحبش طوموبيل، هبط caniche وحمار من ستراسبورغ. وزيد لا ما كفاش يزيد البغل تاع باري. وخطه ساكن في باري. هذا لازم البردعه، غير البردعه هذيك هي الخطة. هذيك هي البردعه عمرها باش غلط. السلام عليكم، هذا فيديو خفيفة نعاودو نوليو انا جايين.